حسيت حالي كتير very lonely. كيف وصلت كل هالصداقات لنهاية الي؟ فؤاد طعني بظهري. الي فل من النادي، سرق مصاري. ما برد هيك مستوى. شو الشيء الموجود بزينة منه موجود بفاليري؟ كنت عايش fake life، هلا I'm living real life. بعدك بتحبها لزينة؟ أنا ما بنكسر، ما حدا في يكسرني. مبسوطين إنه مثلا دينامو ربح ماتشين، برافو على دينامو. حكينا عن نادي الحكمة، قلت لك أنا حلمي ما خلص هونيك.